بنياتي وليداتي، اللي تيسلم عليا تنسلم عليه، كبير وصغير. اللي يسلم عليا من قلبه تنتمنى ليه النجاح ان شاء الله، وما يشوف مقوسه، ما يمشي للسبيطارات. امين. يدخل عليكم ان شاء الله هذا الشهر البارك المسعود بالصحة والسلامة والرزق. ايوا الوالدة، تمحنتي في العمليه. ايوا، واش غنديرو؟ دابا الحمد لله. الحمد لله، ولكن باقي واحد شوية الالم. الميزان، لا، باقي ما براتش الركبة مزيانه، راه باقا من الداخل مدعدعه. الحمد لله، تدوز عليك العذاب ولكن ما تيبقى فيك لا واش الم. تقولي للناس اللي بغاو يديروها يزعموا؟ واه، يزعموا، اللي عنده. اللي عنده ال cartilage محكوك. اي، يديرها، يغمض عينيه ولي ليها ليها. وراه في المغرب العمليات راه واعرين، غير الترويض اللي ما عندناش حنا، صافي، هذه هي المشكلة اللي عندنا في المغرب. اما العمليه، تيديروا العمليه، داك الغريب راه احسن طبيب. اللي دارك الركبة الاولى؟ اه، كلهم قالوا لي الطبيب اللي فتح لك واعر. اه، صوب لك الركبة مزيان. عاد ما درتيش الترويض، من بعد جات مع الموت ديال با وكل شيء ودهورتيها. زعما الاستاذ الغريب راه ما نقولكش على العملية ديالو، الحق ولله ما نكذبوش. هما المغرب دقوا لي برا وحده، صحاب انا غيديروا لي نفس البرا. في المغرب تقول لك عبره في ظهرك. في ظهري برا، صافي، بداو رجليا تيتقالوا تيتقالوا حتى ما بقيتش نحس بهم. هادو راهم دقوا لي شي اربعة في ظهري، وحده في جدر بوكبار. راه ما نقولكش، راه ديك ديال جدر بوكبار راه تقولي سيبوا لي شي بحال شي واحد سير يلعب في شي carré، ما نقولكش. قصحوك. البنج ديال المغرب ما جابوا والو، خوافين هادو ديال الطالب، ما تقوليش لي. ايوا راه تيخافوا لي داروا لك في المغرب برا وحده، علم الله شحال ثقيلة ديك البرا باش دارت لك رجليك. داروا لي شي اربعة في ظهري هما. في الطاليان. اختك باركه عليا مع دخلت معايا. باركه عليا. وانا ديال مشات عليك، اه خوات عليك الدويره. ايوا مسكينه، ما زادتش محنات معايا، الله يعطيها الستر، الله يعاونها، الله يسهل عليها ويعاونها على ولدها يا ربي. شوفوا الشعيبيه جايبه ليا المهراس. الورد غنفرش، نفرش شوية باش نطبخو. ها الورد، هاك كركدينه، بغيت نصبغو داكشي بالحمر. ها غادي نطبخو القرنفل. كركديه. اه. دير هادشي في ال Moulinex وطحنيه. باش بغا نديرو في ال Moulinex ياك، غادي نطبخو هذا. وشنو هادشي؟ القرنفل ما قويتش اختي، راه سخون. الله يطلع لك ال tension. دير عا شويه. هذه الحنة وتاره، الحنة وتاره، هادو بجوجهم. شنو هي تارا أما؟ مخلطين. ها هاد الحنة راه حاطه سيمانه وانا واداد، هذا اداد جبتو مطحون من المغرب. ها هو، شتي؟ ها شفتو مطحون. ايوا خلطت هاد التخليطه، حطيتها في الطاليان نبغي نديرها، وكانت الزمر والشتا. حنا جبنا لها مهراس ديال النحاس، ها نتوما تتفنق عليا. شكرا خالي على المهراس. هاد المهراس راه ديال ال décoration ماشي ديال سير. الاستعمال. اش من ديال الديكور؟ فين تعرفي؟ لا بغينا ندقوها الربيع ندقوه في هذا. السلام عليكم. قلت لي لا، قلت لي لا ما بغيتوش وعليكم السلام. قلت لي لا ما بغيتوش نهبطوا الطورينو ها. فين نهبطوا المهراز امي؟ طورينا. لا ما بغيتيش. طوريري. طورينو اش خلاتها؟ وهادشي اللي قال لي طورينا والطيريري مع في التشماره. والو، والله الا مرا ونص، مرا ونص، مرا ونص. الميلوديه تتعجبني انا بعدا، انا بعدا تتعجبني. ايوا الميلوديه ودريس سر عبد الله. ايوا راه الميلوديه مرا، مالها؟ لالا مالك؟ والله الا شدير كعبه الغزال كي دايرة وعامله حادقه. الرجال راه تيبغيو عا المعيفينات اللي عازفين في الدفينه. هذيك راه حيك مرا ما عندها الزهر. ها نقول لك، كاع الحادقات ما عندهمش الزهر، تيكونوا من عند سيدي ربي. هانتوما اختي راه تيجي ويجيب، جايبه ليا الاقامة من المغرب وجلست في الطاليان شهرين ونص، 3 شهور، وبقات الاقامة مخزونه حتى رجعت جابتها، رحمك الله. ايوا توما جابت لي سكينجبير والبزار وخرقوم والتحميره بلاش، هما ديال المغرب ما زويناش. الصبغه ديال الخيط ماشي مشكل. لا مشكل. نكملوها معاك. لا، عندي التحميره ديال الالمان زوينه. وفين شتيها ديال الالمان؟ لا، ديال الالمان كنشريها من واحد كي شافت بيا. تيدفع حتى لهنا، لا ما تقلقي بنيتي، كلشي المغرب كالها، كانوا الصباغه ديال الخيط ديال قالت كذاك اللي كنت ديال يدفع الكريفي. التحميره كنت يدفع حتى لهنا. وراه قالت تيدفعها في كلشي، شو ما يدير الصبغه ديالو ولا بنادم مريض. انا هاد المرة نمشي نبقى نديرها ان شاء الله بالفلفله والله. ايوا صوبها بالفلفل. ها انتم اختي سكينجبير، ها انتم رانا خويت البلاصة هنا فين كنسيت سكينجبير. ولقى عندي كلشي كاين. على اليد ماشي. هادشي راه تيطبخ امي. خليها تشوف. هاي هاي هاي، هادشي راه وصفه طبيعية لازالة الشيب، لصبغ الشيب ماشي لازالة الشيب. عاري ها الخرقوم. هكا سكينجبير، والله العظيم الا زوين، قسما بالله. هذاك ما سميتو، هادو هما الخرعات. صحة الحناني، غطلقوا لك في ليديات. حنينه هادي، واش من حنينه؟ كون ما خفتش اللون يخرج احمر والله تنطلي بابها انا، عاد تنشف ليا شوية شعري. نتوما فيكم شي كيما الحنه، قال لك خايبه. ها ويلي على الحنة خايبه، الحنة قال لك خايبه، تتنشف خايبه، تتحرق. ملي ما بنادم يبقى يدير الحنة ولا قرع. سمعتي؟ شعيبير عزيز عليه هاد الشطاحات. رجع ليا دياولي على مالهم يكونوا عزيزين عليا. تحية الحادة وفاطمة والزهرة هيا بدات. والمرة الاخرى ما عرفتش مع السمية ديالها. من هنا لدرب كامونه. جولييتا، was hast du ein Kopftuch? Ja, Das wird die Mima. Ja. اه؟ Ich sehe genau wie meine Oma. قالت لكم انا بحالي بحال جده، دايرة بحال جده. ايوا جده دونتيها، بغيت ترجعيها مغربية بزز. السيف غندي معايا للمغرب يعجبها. ها بغيت ترجعيها مغربية وراها مغربية. ورا والد انا غادي نديك المغرب تو جوليا. وكي دايرة السي خالد؟ لاباس؟ هاني اخويا. هي بدات. خليت عليك المكان خاوي. وكي داير، كي دايرة الزهرة اختي؟ لاباس؟ نوقتكم في النبوري، جايبيني مساكن مع 6، تمحنوا معايا مساكن كلشي والله. وياسين تنسلم عليك اوليدي من هنا لبجعد، راك في بجعيدان دابا، تنسلم عليك. تمحن معايا مسكين، داني شحال من مرة. ديري الله يعطيه الترويض. صحيحته، اييه الله يعطيه صحيحته يا ربي. ايوا مزيان. تنسلم عليك لاله مولوده وفاطمة. ايوا مزيان. الزهرة اختي. تنسلم عليكم أخوان حتى انا. شرقي، فاطمة والزهرة. ياك الكويفرات جات الشعيبيه، ما بقيتو كاع تتسولوا اكرام باني نشوفوك ولا باني لينا، ولا تا وحده ما مسوقه ليا، تا وحده ما بغات تسول عليا، تا وحده ما قالت لي فينك. صافي جات لكم الشعيبيه، صافي كلكم الشعيبيه على سلامتك الشعيبيه، قولي لنا الشعيبيه. والله عزيزة. يسلموا ونجي، هما جاتك الغيرة. جاتني أيوا، الغيرة. الله يستر. جاتني الغيرة، جاتني الغيرة. عاد تليفوني لا دوا بزاف تيحسدوه، هاي ربي السلامة. هانتوما الشعيبيه دارت لي العشوب في الماء، قالت لي ما غنديروش لك في الزيت، دارتهم ليا في الماء. المهم مع دوك العشوب اللي دارت مع الحنة قبيلة دارتهم ليا في الماء وكبيتهم على راسي. قالت لي الجلدة ديال راسك مع الجلدة ديال راسي انا غير كدوز 3 ايام، يومين بحال هكاك، يومين انا يومين خاصني نغسل شعري. وانا بحال درتها كتكون دوكشي، علاش ندوش؟ خليها. لا انا ضروري بغيت نشم في الروايح تضرب ليا في يوميا قلقالتي. تقريبا تندوش نهاريا نهار والله تقريبا العظيم الا يوميا. الصاد كان طالع ليا من القلقاله، شو دابا بردات كانت الصاد. قلقاله، كلشي على ايوا. قلقاله. القلقاله ديال القلقالة. الراس هادي. الشعيبيه ضاع منا الدم بزاف. المهم انا تشوفوا راهم وصلوني، راه دومونديت حتى ليها. ضاع منا الدم بزاف في العملية، وغادي احسن حاجة ممكن ديرها هي تشرب هاد liposomal هادو ديال Gleimie liposomal، تشربهم هادو هما، تشربي جوج في النهار، وحده حتى لجوج في النهار. هادو راه دومونديتهم ليها، وريتهم لكم انا وعاودت دومونديتهم وها هما جاوني. دومونديت على حساب ما دومونديت 3 اخرين، تيديو لك شحال ديال الوقت. هادو البنات اللي عندها الحديد ناقص في الدم، تتحس بالسخفه، تتحس براسها fatiguée، تتحس براسها مدقدقه، ال moral طايح، راه تيكون نقص في الحديد. وهذا راه تيطلع حتى منين تيطلع لك الحديد automatiquement السيروتونين تيطلع، ما تيبقاش هابط، وتيولي الهرمون ديال السعادة طالع في الدم، ماشي بحال ملي تكوني لا moral لا حتى حاجة. صافي. اش قلتي يا امي؟ قلت لك دابا هذا هرمون السعادة غنديرو، غنولي عاد تنضحك. قالت كنولي عاد تنضحك، كانت كنولي دايرة غير الجرة. شوفوا فيه vitamine C وفيه vitamine B6 و vitamine B9 و vitamine B12 وفيه vitamine C. وكما قلت لكم liposomal الحديد هذا زوين بالنسبة للناس اللي عندهم مشكل في الحديد، عندهم نقص في الحديد، تيحسوا براسهم مدقدقين، سخفانين، عيانين، الحديد ناقص. هذا راه زوين، راه زوين بزاف، هو اللي كنشرب، وصراحة مكمل واعر. المكملات ديال كليمي كلهم زوينين. المهم غتبداي تشربي حتى نتيا جوج في النهار، تحسي براسك بخير، وتبداي من بعد تنقصي تشربي وحده في النهار.